أشرفت رئيسة الهلال الأحمر الجزائري السيدة ابتسام حملاوي رفقة والي ولاية قسنطينة السيد عبد الخالق صيودة على تدشين مركز صحي وصيدلية بنهج بلونشي بوسط مدينة قسنطينة. المركز يقدم خدمات صحية وبالمجان للعائلات المعوزة، وهذا تحت إشراف طاقم طبي وصحي متطور تعزيزا للعمل التضامني الإنساني الخيري. ما يخص الأطباء ليس لدينا عدد محدد، يعني قادر يكون زايد وقادر يكون ناقص، يعني على حسب التطوع. احنا نستقبلوا أي طبيب يحب يتطوع مرحبا به في المركز تاعنا. وفيما يخص يعني مستقبلا إن شاء الله راح نزيدوا نطوروا أمور خلاف، يعني منها التحاليل الطبية، الأسنان، باش نديروا يعني على حسب الطبيب المختص اللي يكون عندنا. كل ما يكونوا عندنا مختصين اطباء يعني في المجال تاعهم، حنا نزيدوا نفتحوا مجال خلاف. حنا لهنا رانا متطوعين ورانا فريق كبير باذن الله، كل واحد فينا خير يوم من حياته باش يجي يتطوع لهنا. حنا لهنا باش نقربوا لهم الصحه وتكون متوفره لاي شخص في الجزائر. هذه خدمات اللي نقدموها للناس اللي عندهم امراض مزمنه كما السكري، كما ضغط الدم، كما ضيق التنفس. نقدموا ثاني المتابعه الصحيه، المتابعه تاع المتابعه النفسيه للاطفال اللي عندهم مرض التوحد واللي عندهم تاخر مدرسي. المواطن القسنطيني استحسن الخدمات المجانية التي يقدمها المركز الصحي كمبادرة إنسانية بالدرجة الأولى للتكفل بالمرضى من جميع الجوانب الصحية والنفسية من خلال تجسيد مبدأ الصحة الجوارية المجتمعية. احنا كذوي أمراض مزمنة، كما أنا راني عندي لا طونسيون وعندي الديابات، بهذا المركز اللي حلوه في وسط المدينة راه دفع كبير، خاصة الشريحة المعزة والشريحة اللي خاصة أنها كان هنا صيدلية توزيع الأدوية مجانا. هذا حاجة مليحة وحاجة طيبة. لقيت استقبال وأطباء ما شاء الله وشباب متطوعين الأعمال الخيرية، جزاهم الله خير. راهم تقلبني طبيب وراه يعطيني دواء ودواء عندهم هنا وكلش، وبارك الله فيهم وربي يجازيهم. ويبقى الهلال الأحمر الجزائري كمؤسسة كبرى من مؤسسات الدولة الجزائرية تسخر له إمكانيات مادية من أجل التكفل بالفئات الهشة والمحتاجة من خلال تقديم خدمات صحية واجتماعية وتضامنية داخل وخارج الوطن.